الرحيم. الصلاة على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم أعزائي ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا ينبغي للمسلم أن يتخيل بأننا في مجلسنا التأبيني نستذكر حدثا بسيطا أو صغيرا، بل الحقيقة التي لا ينبغي الغفلة عنها أننا في ذكرى شهادة السيد الشهيد السعيد محمد باقر الصدر نعيش أحد أخطر الانعطافات التي مرت بها الأمة الإسلامية. أستطيع أن أشبه الحدث بأن المجرم أحدث ثقبا في سد الأمة، فكان لا بد أن ينهدم السد كله ويغرق النظام ويضرب صدام بفعلته تلك. من المطالب التي يجد المؤمن تركيزا واضحا عليها في القرآن الكريم تقسيمه للبشرية على مدى التاريخ إلى فريقين، يلخصه قوله تعالى: إما شاكرا وإما كفورا. وكما تعلمون قوام المسيرة البشرية في التاريخ صراع محتدم بين مسلكين. عليكم السلام. جزاكم الله بالخير. صراع محتدم بين مسلكين وقل فريقين. نعم، أحد التصويرات القرآنية إما شاكرا وإما كفورا، لكن للقرآن الكريم تصويرات أروع وأروع بين هذين المسارين المتناقضين في التاريخ. فتارة يميزهما بلحاظ النسبة، فينسب الفريق اللاحق بالمسار الإلهي إلى نفسه، فيقول عز وجل: أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. ويتحدث عن الفريق الآخر فيقول: استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. شاكرا كفورا، حزب الله، حزب الشيطان، وتجد تفريقات أروع وأروع لهذين المسارين التاريخيين. فيستخدم تارة ثالثة كلمة طيبة فيقول: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. هذا فريق. والفريق الآخر: ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. شاكر كفور، حزب الله، حزب الشيطان، شجرة طيبة وشجرة خبيثة. وتارة رابعة يقول عز وجل وهو يتحدث عن أهم سمات الفريق الأول: الله نور السماوات والأرض، إلى أن يقول عز وجل: نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. هذا السمة الفريق الأول. وأما الفريق الآخر: أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أنا أريد أن أقول وأستعرض هذه الآيات لهدف حتى تعرف الموقع التاريخي للشهيد السعيد آية الله السيد محمد باقر الصدر رحمه الله، أمهد لكي أبين موقعه في هذا المسار التاريخي. وهنا حدث
وصاحب وفاعل حدث يجب أن نضعهم في المحل الصحيح من مسار الصراع التاريخي بين البشرية. فليس ما حدث في 9 من شهر إبريل نيسان عام 1980 إلا تجسيدا حيا لما يتكرر على مدى التاريخ البشري. ما ذكر في قوله تعالى: إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. ولن تجد مصداقا لمن يأمر بالقسط من الناس كالشهيد السعيد السيد محمد باقر الصدر. لا تشك أن رجال الله وقل حزبه هم المنتصرون على مدى التاريخ، منتصرون حتى دنيويا وليس أخرويا فقط. حقيقة الانتصار هذه ذكرت في قوله تعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. تمام نور الله هو الانتصار، وهو يتحقق بالشهادة كما يتحقق بالانتصار المادي. هنا يبرز لك أخي أهمية تمييز الفريقين بأن أحدها فريق نور والأخرى فريق ظلمة. فلا يمكن للنور الإلهي على مدى التاريخ أن يطفئه هؤلاء الفراعنة الأقزام مهما امتلكوا من قدرة أو سطوة. فما أمكنهم أن يطفئوا نور إبراهيم بإلقائه في النار، بل ازداد إبراهيم خليل الرحمن ضياء وتألقا في التاريخ البشري. ما استطاعوا إطفاء نور محمد صلى الله عليه وسلم ولا نور علي. ما استطاعوا إطفاء نور الحسين في كربلاء، بل بقيت روحه شجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، في سماء العز الإلهي، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. وما الشهيد الصدر رحمه الله إلا من تلك الأكل وثمرة من تلك الشجرة الحسينية الطيبة، شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. وهل تجد أخي معنى لقوله تعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره، وأنت تقرأ واقعة كربلاء، إلا أنهم أرادوا أن يطفئوا نور الحسين وهو نور الله، لكن الله أبى إلا أن يتم نور الحسين. وهل لهذا معنى إلا بقاء صدى صوت الحسين على مدى التاريخ وبقاء نوره ماثلا أمام أعيننا، وتجد موت الظلمة موت يزيد ماثلا أمام ناظريكم. فلا يمكن لصدام أن يطفأ نور الصدر، فهو قبس من نور جده الحسين، كما أن صدام هو قطعة من ظلمات جده يزيد. هذا بالنسبة للحدث. وأما بطل الحدث فلك أن تقول أننا نقف أمام ذكرى شمس أضاءت لنا عالما، أو قمر أنار الدجى ليلا، أو ماء عذب سلسبيل روى عطشنا، أو دوحة وارفة أظلتنا من الحروب. ولك أن تقول نحن أمام ذكرى جبل شامخ لجأنا إليه فأذاقنا طعم العز والشموخ المحمدي العدوي، بتكراره لمقولة جده أمير المؤمنين حينما ضربه أشقاها فقال: فزت ورب الكعبة. يذكر أن خادم السيد الشهيد الصدر جاء إليه مضطربا خائفا وهو يبكي، يخبره بأن هناك أشاعة قوية انتشرت بين الناس مؤداها أن السلطة ستقوم بإعدامه. فلم يكن جوابه رحمه الله إلا: بشرتني، لقد بشرتني بشرك الله بكل خير.
ليست إلا كذا. كلكم يرى احتدام الصراع بين الظلمات والنور واستمراره إلى يومنا، ونبقى نفتخر بأننا معتصمون بحبل الله متمسكون بعروته الوثقى، فنحن الناجون وإن قتلنا. وكما قال تعالى: فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. أي الفريقين أحق بالأمن؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. ونحن نبحث عن هذا الأمن، لا نبحث عن متاع الحياة الدنيا. وأما الظلاميون وثمار الشجرة الخبيثة الفراعنة وجنودهم جنود إبليس في عالمنا الإسلامي، وليس هؤلاء إلا دمى لمسارح الغرب الإجرامية. هؤلاء الفراعنة ومن ورائهم أسيادهم في الغرب هم الهالكون، هم المهزومون، لأنهم مصادير قوله تعالى: أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم. فليس هذا الغرب الذي يتغنى بحقوق الإنسان إلا ثعلبا يلبس لباس الناسك لبسه في مصر وتونس وليبيا، لكن سرعان ما سقطت الأقنعة وانكشفت حقيقته القذرة في غزة وبحرين واليمن. ويعلم الجميع الآن بأن لا قيم لهم إلا مصالحهم، بل هم يحرقون البشر في سبيل مصالحهم وفي سبيل ربيبتهم ولقيطتهم إسرائيل. لا مبدأ عندهم إلا إسرائيل. فنسأل الله عز وجل أن يثبتنا على طريق الحق وعلى الصراط المستقيم، ويتغمد شهيدنا وسيدنا وفخرنا في هذا العصر السيد محمد باقر الصدر بواسع رحمته، ويحشره مع أجلاله الأخيار محمد وآله الأطهار. اللهم صل على خير خلقك محمد وآله الطيبين الطاهرين.